السلام عليكم البنات، السلام عليكم التبين ديالي كاملين. كيف نتوما؟ مزيانين؟ اموركم هانيه؟ نتمنى ربي تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم مرة اخرى في قناتي وقناتكم دوجا البسيطه. ومرحبا بكم فيديو جديد ووصفه جديدة اللي كنتمنى ينال اعجابكم. واليوم ان شاء الله البنات غنشارك معكم واحد الحليوه اللي كتجي رائعة، الحلوة للشرب الشاي، الحلوة الرائعة اللي كنتمنى من كل قلبي انها تنال اعجابكم. وكنتمنى من كل قلبي انكم تتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخير. وقبل ما نبداو البنات في طريقه تحضير المكونات غادي نصليو على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. وكنقول البنات كاع اللي كيدخلوا عندي وكيخلوا لي التعليقات ديالكم الزوينين، شكرا شكرا لكم بزاف بزاف، الله يخليكم، الله يجعلها في ميزان حسناتكم يا رب، الله يعطيكم من ويتف خاطركم يا رب. بسم الله على بركة الله. غنحتاجو البنات في الحلوة ديالنا بيضة وحده، غنضيفو كذلك نص كاس ديال السكر glacé. غنخلط مزيان البنات هاد السكر glacé مع هاد البيضة حتى يتجانسوا ليا مزيان مزيان. صراحة البنات هاد الحلوة يعني واخا المكونات ديالها بساط ولكن كتجي رائعة، كتجي لذيذة. وغنضيفو نص كاس ديال السكر ديال عفوا ديال الزيت، وغنخلطو مزيان مزيان البنات. وغنضيفو كذلك زوج معالق كبار ديال النشا، اي مكون ضفت البنات نحاول نخلطو مزيان مع باقي المكونات. وغنضيف البنات زوج معالق كبار ديال الكاكاو، بالنسبة للبنات يعني هادو المكونات الا كنتو يعني بغيتو ديروا بزاف ضاعفوا المكونات، اي حاجة درتها دوبلوها باش انك تخرج لكم يعني الحلوة بزاف. وهنا البنات غادي نضيف واحد الكاس ديال العلبة ديال الدقيق الابيض، وغنضيف عليه خمارة وحده. غادي تجمع الحلوة ديال البنات بيديا بحال هكا، وغادي نضيف كذلك البنات زوج معالق ديال اللوز اللي حمرته وهرمشته بحال هكا كيف ما كتشوفوا معايا. صراحة كيجي رائع في هذه الحلوة. وغادي نضيف معلقه كبيرة ديال الشوكولا vermicelle chocolat. بالنسبة لهاد الحلوة البنات يعني العجين ديالها ما خصهاش يجينا قاصح، نحاولوا نخليوه مرخوف باش تجينا الحلوة ديالنا زوينة. وانا البنات غادي نزيد شوية ديال الدقيق، غنجمع الحلوة ديالي ونرجع معكم البنات. ها نتوما البنات هذا هو القوام ديال الحلوة كيفاش حصلنا عليه، يعني ما يكونش يعني مرخوف بزاف، ما يكونش قاصح بزاف. وانا البنات غادي ندوزو نشكلو يعني الشكل اللي بغينا ديال الحلوة. غادي اول حاجة غندهنو يدينا بالزيت، ومن بعد غادي نبدا نكورو بحال هكا، ندير كويرات صغار بحال هكا يعني بحال الغريبة. هانتوما البنات يعني طريقه بسيطة. هنا البنات كيبقى بالنسبة للقياس كيبقى اختيار ديال كل واحد، يعني بغيتو تكبروا كبروها، بغيتو تصغروها صغروها، دائما الحجم كيبقى اختياري ديال كل واحد. انا هنا درتها بين وبين، يعني ما كبيرة ما صغيرة. كيف ما شفتوا معايا البنات، يعني المكونات ديالها بساط ولكن كتجي رائعة، تجي واحد الحلوة مع يعني كتجي فنه ما شاء الله، كتجي لذيذة بزاف بزاف. هنا البنات غنبقى مستمرة بحال هكا حتى نسالي الحلوة ديالي كاملة ونرجع معكم. هانتوما البنات من بعد ما هذا هو الشكل ديالها، من بعد ما ساليت الحلوة ديالي دابا غندخلها الفرن، ومن بعد ما نطيبوها غادي نوريكم الشكل ديالها. هانتوما البنات هذا هو الشكل ديالها من بعد ما طيبناها. بالنسبة لطيابها البنات كندخلوها لتحت، يعني في الفران لتحت، يعني حتى كتبان لنا كتشق، عاد نطلعوها الفوق تكمل طيابها. وهذا هو الشكل ديال الحلوة البنات اللي كنتمنى تنال اعجابكم، وكنتمنى من كل قلبي انه الا عجباتكم ديروا واحد التعليق زوين ولايكات كيف ديما البنات، والهلا يخطيكم. شكرا لكاع الناس اللي كيدخلوا عندي، شكرا للناس كاع اللي كيدخلوا عندي للقناة ديالي، شكرا لكم بزاف بزاف، الله يجعلها في ميزان حسناتكم يا رب. الحلوة البسيطة والرائعة وكتجي لذيذة البنات، كيف ما شفتوا معايا المكونات ديالها بساطين وكتوجد يعني بسرعة، يعني ما كتاخذش لكم يعني الوقت بزاف، وفي نفس الوقت البنات كتجي لذيذة لذيذة بزاف بزاف. وكنتمنى تنال اعجابكم، وكنتمنى الى عجبتكم بطبيعة الحال ديروا like وديروا partage، وشكرا لكم بزاف بزاف البنات على دوك التعليقات اللي كتخليو لي كاملين في الفيديوهات السابقة، شكرا لكم بزاف بزاف، والله الا كتفرحوني بزاف يعني بالتعليقات ديالكم باش كتخليوني انني نزيد القدام ونشارك معكم بحال هاد الوصفات السهلة والبسيطه. وبلا بكم البنات راه ما كاين والو، والمتتبعين ديالي كاملين يعني اللي تيدخلوا عندي وتيخلوا لي like، يعني بكم كاملين باش كندير القدام، شكرا لكم بزاف بزاف. ودابا البنات بقى لي نقول لكم السلام عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله. سلامه.